الفجر في المساجد هناك، فجاء حاقد من أعداء الله وحمل رشاشه ووضع الكاميرا فوق رأسه، ثم بث هذا المشهد مباشرة على الفيسبوك، ثم دخل على المسلمين الساجدين الركع وهم يقرؤون القرآن بعد صلاة الفجر، والعالم كله، هذا العالم الأصم الذي إذا ما قتل حيوان في غابة ضجت الدنيا عن بكرة أبيها، إذا ما قتل حيوان في غابة ضجت الدنيا عند الغرب على بكرة أبيها. العالم كله يشاهد المشهد مباشرة على الفيسبوك ورشاشه بيده، فدخل اليوم بعد صلاة الفجر على المسلمين وقتل منهم حتى اللحظة 49 من المصلين ارتقوا شهداء، وبث هذا المشهد مباشرة على المواقع الاجتماعية. ومن الذي بثه؟ الذي بثه صاحب الرشاش، الذي بثه صاحب البندقية. هذه حقيقة أعداء الله، هذه حقيقة أعداء الله. هذا هو الإرهاب الذي اتهموه بنا، هذا هو الإرهاب الذي ألزقوه، هذا الإرهاب الذي اتهموه للمسلمين في كل مكان. أرهبوا المسلمين في العراق ثم قالوا نحن إرهابيون، أرهبوا المسلمين في أفغانستان، اغتصبوا النساء في سوريا ثم قالوا نحن الإرهابيين. هذا هو إرهاب أعداء الله، هذا هو إرهاب أعداء الله. يقتل المستضعفين المسلمين الساجدين في بيت من بيوت الله، بينما هذا العالم لا يرى. إذا قتل كافر يرى، يعاد له النظر إذا قتل كافر، أما إذا قتل مسلم فإنه يصاب بالعمى. إذا قتل مسلم لا يسمع، إذا قتل لا يتكلم، ولكن إذا قتل كافر تضج الدنيا، يتكلم الغرب وتتدخل حقوق الحيوان قبل حقوق الإنسان، دافعة عن قضاياهم. أما نحن المستضعفون فليس لنا إلا الله، ليس لنا إلا الله، ولا عزاء. إنما عزاؤنا في إخواننا في نيوزيلندا الذين قتلوا في هذا الصباح، أنهم قتلوا واستشهدوا وهم في ذمة الله، استشهدوا وهم في ذمة الله، استشهدوا وهم في ذمة الله. هنيئا لهم هذه الخاتمة، وما أجملها من خاتمة. ووالله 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 سيعود الزمان الذي نتأرن فيه لهؤلاء، والله ليعودن ذلك الزمان الذي كنا فيه جبالا على الجبال، الذي كنا فيه جبالا فوق الجبال. سنعود بإذن الله، سنعود بأجراء. الفجر الباسم قادم من قلب الليل الجاتم، الفجر الباسم قادم من قلب الليل الجاتم. لبيك إسلام البطولة، هذا شعار الأحرار. لبيك إسلام البطولة، هذا شعار الرجال. لبيك إسلام البطولة، هذا شعار من قتل اليوم، ثابتون على حقهم، ثابتون على دينهم، ثابتون على عقيدتهم. ستغرب هذه الحمائم عنا، ولن يبقى إلا حمائم المسلمين تشرق شمسهم بشروق بإذن الله، بشروق العزة والإباء. نصلي صلاة في المسجد الأقصى رافعين رؤوسنا محررين محررين بإذن الله، شهادة نلقاها هناك. فإما أن أعود للقدس الحبيبة براية رافعا رأسي والجنود ورائي، أو أن أعود للقدس الحبيبة ببسمة رسمت على شفاهي هناك قبل مماتي، شهادة ورب البيت فزت بها. اللهم عليك بأعداء الله، اللهم عليك بأعداء الله، اللهم عليك بأعداء الله. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك، اللهم أرنا عجائب قدرتك. اللهم أرنا في الظالمين آية،
اللهم أرنا في الظالمين آية ولا ترفع لهم يا ربنا راية ولا تحقق لهم في بلاد المسلمين غاية. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك يا ربنا من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم وما أنت أعلم به منا، ونعوذ بك يا ربنا من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم وما أنت أعلم به منا. الله